السلام عليكم ورحمة الله. دلوقتي هنكمل زي ما كنا واقفين. وقفنا المرة اللي فاتت عند الديفولت ريبلاي وعند الشات هيومن ايميل. تمام. دلوقتي هنتعلم ازاي نغير التمبلتس او الكلام الموجود في التمبلتس ونخليه زي ما احنا عايزين. طيب ايه التمبلتس اصلا اللي عندنا؟ عندنا get start template اللي هي اول حاجة خالص، اللي هي بتبدأ في الاول. النو ماتش تمبلت اللي هي الديفولت ريبلاي. الان سبسكرايب تمبلت لو انت مخلي الكلاينت سبسكرايب مثلا في ليد معين، بتبعت له رسائل بروموشنال. تمام. تخليه ان سبسكرايب يخرج من الليست دي. ري سبسكرايب تدخله تاني. عفوا. الايميل كويك ريبلاي تمبلت لما تاخد من الكلاينت الايميل بتاعه يرد عليه يقول له ايه. نفس الكلام لما تاخد من الكلاينت الفون بتاعه يرد عليه يقول له ايه. اللوكيشن ما بقتش تقريبا شغاله فمش مش هتستخدمها. البيرث داي كويك ريبلاي ده لما تاخد من الكلاينت البيرث داي بتاعه. والشات وذ هيومن لما يطلب الشات مع مسؤول، والشات مع روبوت. تمبلت لما يطلب الشات مع الروبوت. تمام. طيب احنا جيت ستارت تمبلت اوريدي خلصناها. النو ماتش تمبلت اوريدي خلصناها. فدلوقتي هنخش على unsubscribe template. لما بتدوس على unsubscribe template هيفتح معاك يقول لك والله آه هيطلع لك رسالة ويكتب لك فيها إن إحنا آسفين إن أنت خرجت من الليست، فلو عايز ترجع تاني ارجع. طيب طبعا هو هنا بيقول له you have been successfully unsubscribed from the list. It's sad to see you go. It's not the same without you. You can join back. طيب تقدر تكتبها بالعربي زي ما انت عايز، تكتب اي رساله بالعربي زي ما انت عايز. ماشي. وتقدر هنا تغير الرساله دي وتسيب دي زي ما هي. تمام. تقدر تضيف زرار تاني او تضيف ريبلاي تاني. تمام. وتقدر تخليه اصلا حاجه تانية، يعني لما يبقى انسبسكرايب لما يطلع بره الليست تبعت له مثلا بروموشن لحاجه، تبعت له صوره، تبعت له اوديو، تبعت له فيديو، تبعت له فايل، تبعت له ميديا، تبعت له اي حاجه انت عايزها. مش شرط تلتزم بالتمبلت دي. تقدر تسلكت التايب والريبلاي تايب من المنيو دي. طيب ايه الليسته الثانيه بتاعت الري سبسكرايب تمبلت؟ الري سبسكرايب تمبلت طبعا لما يشترك ماشي او يرجع تاني بتدخله في نفس الليبل تاني او تحطه في ليبل جديد. وهنا بيقول له welcome back, we have not seen you before a while, you will no longer miss our important updates. ماشي. وتقدر بقى طبعا هنا تحط الغاء الاشتراك. برضو تقدر تغير التايب بتاع الريبلاي نفسه زي ما انت عايز، تحط رسالة، تحط صورة، تحط اوديو، فيديو، فايل، كويك ريبلاي زي ما انت عايز. تمام. طيب ده بالنسبة. وتقدر تضيف بوتون تاني او زرار تاني او ريبلاي تاني اصلا. ماشي.
طيب بعد كده عندنا ايه تاني؟ الايميل كويك ريبلاي تمبلت. الايميل كويك ريبلاي تمبلت المفروض ان هي بتكون تكست بس، ماشي، وهنا بتقول له شكرا ان احنا استلمنا الايميل بتاعك وهنعمل لك ابديت وشكرا ان انت جزء مننا. برضو تقدر تغير التمبلت زي ما انت عايز، تخليه بقى تكست ايمج زي ما انا بتكلم في، يبقى التمبلت تقدر تغيرها زي ما انت عايز على اي تمبلت، ماشي. ده بالنسبه للايميل. طب بالنسبه للتليفون نفس الموضوع، ما يدخل على التليفون اقول له شكرا احنا استلمنا تليفونك وشكرا ان انت جزء مننا وبس. برضه تقدر تغير التمبلت زي ما انت عايز. البيرث داي لما بتدوس عليها المفروض يفتح لك التمبلت وتقدر تقول لهم شكرا we already received your birthday، شكرا ان انت جزء مننا. ودي خليها زي ما هي، يا ريت ما تغيرهاش عشان هقول لك تستخدمها ازاي بعد كده. شات وذ هيومن طبعا بتحمل، طبعا بتقول لك الرساله كانت موجوده في البوت، تقدر تحطها تغيرها تعمل اللي انت عايزه. وطبعا هنا تقدر تخليها بالعربي عشان لو عايز تكتب تعمل البوت بالعربي ما يظهرش بالانجليزي بس. لو انت هتعمله انجليزي وعربي يبقى هنا في الجزء ده هتكتب العربي تحت زي ما انت عايز، وهنا هت... هتكتب عربي وانجليزي. وبرضه تقدر تغير التمبلت زي ما انت عايز. نفس الموضوع لآخر حاجة واللي هي الشات والروبوت. الشات والروبوت برضه نفس الموضوع، بيرجعوا للروبوت تاني. وطبعا لو في ديفولت انسر او في قصدي داتا، حاطط داتا للريبلايز، طبعا يبقى الشات مع الروبوت احسن، لكن لو ما عندكش يبقى الشات مع الانسان احسن. طبعا تقدر تغير التمبلت زي ما انت عايز، تضيف زرار تاني وتقدر تضيف ريبلاي كمان. تمام، ده كان بالنسبة للتمبلت اللي موجودة وبتستخدم في ايه وازاي تقدر تعدلها. اشوفكم في حلقة جديدة والسلام عليكم ورحمة الله.